مميزات حركة السقوط الرأسي. الوغ دونك إلا رسلنا جسم صلب اس كرية ولا متيهمناش بدون سرعة بدئية ولا بسرعة بدئية متيهمش، دونك من نقطة او، دونك هنا غادي يخضع نورمالمون القوة إلا كان هذا الجسم هذا اللي رسنا دابا، ولكن جسم آخر إلا كانت المسافة اللي غيقطع كبيرة ولا الكتلة ديالو صغيرة، دونك ميمكنش نهملو اف ا و بتيت اف امام بي، وبالتالي الجسم غادي يولي بطبيعة الحال خاضع لثلاث قوى اللي هي بي الوزن ديالو، فورس دارشيميد هي بحال شفنا، و فورس دو فروتمون فلويد. الوغ فورس دارشيميد كما كتلاحظوا هنا، دونك بديناها من جي سونتر دو غرافيتي. علاش؟ نورمالمون كنبداو من سي. سي هو مركز الجزء المغمور، ولكن الجزء المغمور هنا هو الجسم كامل، دونك الجسم كامل مغمور. اذا سي مركز الجزء المغمور هو مركز القصور ديال الجسم اللي هو مغمور وسط هذا المائع اللي هو غاز. دونك الهواء عباره عن غاز، دونك حتى هو راه مائع، وبالتالي كاينه قوه دافعه ارخميت. فوالا جسم هنا كيخضع لثلاثه ديال القوى في خلال حركته. دونك الا طلقناه من هنا لنفرض كانت مثلا السرعه ديالو زيرو، دونك مع مرور الزمن السرعه، دونك اثناء الحركه ديالو السرعه ديالو غادي تبقى تزاد، غادي تزاد السرعه ديالو غتزاد. دونك 0 1 2 3 5 10 11 14 20 ا سيغتان مومون غادي تولي السرعه ثابته. دونك 0 1 10 14 20 20 20 20 20 ما غاديش تزاد، دونك ماشي بالضبط 20 انما هذا غير ان بتي اكزومبل. دونك السرعه غادي تبقى تزاد القيمه ديالها، ولكن في لحظه معينه ما غاديش تولي السرعه، غادي تولي عندها قيمه قصوى ثابته. دونك يمكن لينا نرسموا تغير السرعه بدلاله الزمن. فوالا دونك هذه في en fonction de temps v de t ou bien v égale f de t. دونك السرعه غادي تبقى تزاد السرعه غتبدا بزيرو عند t égale زيرو، وغادي تزاد القيمه ديالها، ولكن عند لحظه معينه السرعه غتولي ثابته تساوي قيمه قصوى. هاد القيمه القصوى ديال السرعه كنسميوها دونك اللي هي هذه اسقاط في ليميت، السرعه الحديه. مثلا اللي وصلت ل 20 ما بقاش كتزاد 20، دونك 20 هي في ال ايغال 20 متر بار سكوند. دونك هاد المنحنى ينقسم الى جزئين. دونك هاد لابارتي هادي كتسمى ان ريجيم ترانزيتوار، نظام انتقالي، وهذا نظام اخر اللي هو نظام دائم اللي كتولي فيه لا فيتيس VL égale à une constante. Voilà. Donc في النظام الدائم، في النظام الدائم VL égale à une constante. Donc la dérivée d'une constante, c'est-à-dire que la dérivée de VL par rapport au temps, la dérivée d'une constante est nulle, donc égale 0. وكنعرفوا ديجا ولدينا معادلة المسار، معادلة الحركة وصلنا لها قبيله اللي هي a moins b fois v à la puissance n égale la dérivée de la vitesse par rapport au temps اللي هي l'accélération. دونك إلا كنا في النظام الدائم v غتولي هي vl، في النظام الدائم v égale vl. دونك في هذه الحالة c'est-à-dire خلاص هذه قلنا égale 0، on a remplacé v par vl و la dérivée d'une constante اللي هي vl في هذا النظام تساوي صفر، اللي تبقى ليا a moins b vl à la puissance n égale 0 implique que a égale b fois vl à la puissance n، وبالتالي فإن vl اش كتساوي vl à la puissance n égale a sur b، c'est-à-dire
دونك الا بغينا دابا نحيدو هاد لا بويسونس هادي غادي ندخلو بجذر من الرتبه ان او لا اس واحد على ان اس واحد على ان، نختزلو ان مع واحد على ان، تبقى ليا في ال ايغال ا sur b à la puissance 1 sur n. فوالا. دونك من بعد ما شفنا في ال غادي نشوفو طو الزمن المميز للحركه. قلنا في ال في لا فيتيس كتزاد، ولكن عند لحظه معينه كندوزو للنظام الدائم وكتولي القيمه ديال في ثابته. فوالا. دونك القيمه ديال في هنا ثابته، في بدلاله الزمن، وهنا في ايغال قلنا في دو تي ولا في ايغال اف دو تي. دونك باش نلقاو القيمه ديال الزمن المميز كنديرو المماس عند تي ايغال 0. دونك المماس يمس المنحنى في نقطة واحدة، كنحصلو على التقاطع وكنديرو اسقاط عمودي، اسقاط عمودي، وكنحصلو على الزمن المميز اللي كنسميوه طو. دونك الزمن المميز للحركة طو الوحدة ديالو بطبيعة الحال هي السكوند، ولدينا في ال ايغال فوالا في ال ايغال ا 0 فوا طو، تيل كو ا 0 هي لاكسيلراسيون انيسيال، حيث بطبيعة الحال ا 0 هو التسارع البدئي للحركة.